مساء الخير عليكم خياتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا في احسن الاحوال يا رب العالمين. وانتم تفرجوا في la vidéo تاعي تكونوا مهنيين. طمنوني عليكم، اللي راهي تشرب في قهيوتها، اللي راهي توجدها لوليداتها، قولي لي واش احوالك، كيفاش كان يومك؟ جيتكم فيديو جديدة نقصروا فيها، نحكي ونتشاوروا، نتشاركوا الاراء. لما لا، انا تاني كان نستفاد منكم في التعليقات. الحمد لله ربي فرحني بخيات عزاز على قلبي. نبداو على بركة الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كما راكم تشوفوا خياتي العزاز، هذا قضياني الاسبوعي تاع الخضر. voilà، يكون هكذا خضر وفواكه نقضي بالسمانه، ما نكذبش على خياتي. السلق bien sûr كما تعرفوا، انا في الجهة اللي نسكن فيها يبيعوا لنا هكذا 3 ب10,000، ثلاث ربطات ب10,000، يعني تشد لي كي نغليهم. راح نقسمها deux fois، زوج مرات ندير السلق، والسلق مليح كيما نعرفوا خياتي العزاز. البطاطا هي سيدة. شوفوا راني نمشي على برنامج، هي صراحة كي تمشي على برنامج راح يساعدك وما تفسدلكش الخضرة تاعك. انا هكذا دايرة برنامج اسبوعي يقضي لي الزوج من سمانه لسمانه. راس شلاضه يحكم لي السمانه، علاش لا لا. هذا والله ما نكذب عليكم، لا كيلو ولا شحال طوماطيش الله اعلم. mais كيما اللفت كيما الخيار، انا علمته قلت له جيب لي زوج هكذا ثلاثه، جيب لي كيما نقولوا راس chou-fleur، à chaque fois جيب لي حاجة. بالاضافة خطره نديرو بيتزا، خطره نديرو واسمو كيما نقولوا حاجة تاع les pâtes، عدس، لوبيا، هذه هي ندخلوا معاهم خضرة ولا نديروها تشكشوكه ولا. المهم هذا هي موضوعنا النهار اليوم، راح يعجبكم بزاف بزاف خياتي العزاز، اللي هو كيما نقولوا كيفاش تهلاي في وليداتك. كاين فئة بزاف بزاف، فئة راح نتكلم عليها، يهملوا جانب الاكل. كاين ناس بزاف عندهم معتقدات، وكما قلت لكم انا كي نشارك معكم عرفوا باللي عندي فكرة عميقه. كاين ناس بزاف تقول لك علاه اللي ماكلاش مات، علاش؟ الماكلة هي الصح، الماكلة هي اللي تعيش، الماكلة هي اللي ترفدك. يا اختي الماكلة هي اللي ترفدني. انا عن نفسي تربيت في دارنا وفي داري، دوكا علمتها للزوج ملي جيت عروسه، الماكلة هي الصح والماكله هي اللي ترفدني. ناكل مليح نمشي، ما ناكلش مليح ما نمشيش. خياتي العزاز قولوا لي كيفاش عباك jamais jamais تسيي تهملي جانب الاكل على جال كما نقولوا باش كش ما ندير تقشف ولا كش ما نخلي نستفاد ندير تاويل ولا. الجانب الاكل هو الصح. وش بقى لك الصرف؟ نقضي الخضرة ولا الفاكهة ولا، وكي يبقى لي صرف ندير هذيك شحيحة، ماشي زعما نجوزها يومي ولا 3 ايام بالماء ومن بعدا باش نخبيهم كش ما نشري ماعن ولا. كاع نحبوا les services وكاع نحبوا الماعن وكاع نحبوا التاويل والصراحة، mais كارثة كارثة الا هملتي الجانب الاكل ولا الا خبيتيها على وليداتك ولا قضالك الزوج ولا خلي لك مصروف. خاصة الناس اللي الزواج تاعهم يروحوا بعيد يديبلاسي، يخلي لها مصروف 20 يوم ولا 15 يوم، يا وتجوزها لوليداتها مساكن بالماء، ولا شوفي طاطاك تعطي لك، شوفي طاطاك، شوفي مانك، شوفي الجاره، شوفي طاطا، شوفي فلانه، غير على جال باش زعما نتقشف ونطمهم. يا اختي نقول لك عمرك انتي اللي هي عمرك تحاسبك وصحتك تحاسبك ونفسك تحاسبك، يحاسبك رب العالمين على نفسك وعلى وليداتك. راهي شايعة، راهي à la mode، هيا direct راهي à la mode عند شي ناس. اعطيني اعطيني، تحسبي راهي قاسمة معاك الدار، تحسبي زعما مخليه درهمها عندك. اعطيني اعطيني اعطيني، بصح روحي تشوفي شريت سنيوات تاع مليون وال service تاع زوج وهي رايحة. يا اختي انا ناكل bien، نحاول ناكل bien، يعني اني نقول قصدي تاع قيسي قيس وليداتي وقيس شهرية راجلي ولا العمل اليومي، الراتب اليومي pardon، كل واحد على حسب مقدوره وعلى حسب جيبه. يعني مش نقول لك انا روحي اليوم كولي اللحم وغدوه كولي ستيك ولا كل يوم في نهار ناكلو قيسنا. شفتوني انايا قضياني الاسبوعي خضيره كما نقولوا، ومازال عندي قضيان اسبوعي دوك نزيد نشاركو معكم اللي هما les nécessaires اللي ما نستغناش عليهم. كاين اللي نقول لهم اسبوعيا، كاين اللي نقول لهم يومي. يا اختي لازم يكونوا عندي في الدار، لازم ياكلوهم وليداتي. ودوك تشوفوا معايا ماشي حاجة كبيرة وماشي هاي وماشي الغالي وماشي ماركة، العادي ال normal. الدنيا راهي طبقات انا عارفينها، mais تاني كي تدخلي ال supérette راح تصيبي كاين بزاف les choix. تصيبي البطاطا الياغورت تاع 2000، راح تصيبي تاع 1500، وراح تصيبيها تاع 10,000، وراح تصيبيها تاع 15,000. بالعقل، نمشي انتيا وعينك ميزانك، انتي ومقدورك واش تقدري. بصح باش تقولي لي نهمل الجانب تاع سما ما تاكليهمش في صحتك وصحة وليداتك، بصح تديهم للطبيب. ها مليح مليح زعما ما ناكلهمش. هذا 11,000 راني نوريكم. حبات، 4 حبات، 4 باكيات تاع برينو. هذا القضيان تاني كنقول له اسبوعي، كاين فيه الاسبوعي كاين فيه اليومي. ما نكذبش عليكم، الشوكولا هكذا كان الزوج جابهم. كما تعرفوني بزاف نشارك معكم، قلت لكم انا بيتوتيه 100%، يعني des fois لي نخرج مع الزوج هكذايا باش ما يكونوا عندي شغالات ولا ونقضي، mais باقي الايام هو يجيب لي وانايا كما نقولوا نقضي، نخدم لوليداتي وندير لهم واش كتب ربي. قلت لكم وشنو هو القضيان اليومي بالنسبة لي اللي يكون حاضر يوميا ولا نهار بنهار ولا يوميا ولا الياغورت. يا اختي بزاف اطباء ينصحوا انك تمدي لولادك يرقدوا على باطا ياغورت، ما كاش ياغورت له يشرب كاس حليب. وماشي غير للوليدات، ماشي غير الدراري، même حنا surtout المرأة اللي ولدت اللي تتعب على جال العظم، الكالسيوم، ال vitamine D، نحاولوا نعوضوا. هذا هو. هذا تاني قلت لكم راه قضيا فيه يومي فيه اسبوعي. عندي الفرماج، نحب البطاطا تاع الفرماج تكون عندي في الدار عادي، ما قلت لحم ما قلت كبده ما قلت والو، باطا فرماج تكون كاينه حاضره لوليداتي، باطا ياغورت تكون حاضره. معليش نهار ولا يومين ما كانش كاين، بصح نحب يكون في السمانه ياكلوا لي الفرماج. هذه هي باطا طابليطه الشيكولا هكذا نقسمها منين داك يومين 3 ايام ولا خطره في السمانه، نقسمها انا وليداتي شحبات ولا 3 3 نبننو وخلاص، والصلاة على النبي. بصح باش تقولي لي اي والله غير عندنا واحد الشهر ما كليناش ما ذقناش الشوكولا، اي الياغورت إيه واحد الشهر لا شهرين، alors لا الفرماج واحد 3 شهور، jamais jamais نحرم وليداتي باش نخبي وندير التاويل وندير les services، ومن بعد حتى ما ناكل فيهم ال service نخبيهم للناس، sinon امرضو ندوهم للطبيب jamais. لهنا كان نهار مختلف كما نقولوا. كي جاو من المسيد طيت لهم كلاو هذاك الكاطو هكذا، او sinon يدو حبات بيناتهم، des fois نقسم لهم واحدة بين زوج يدوها لمجه. mais هنايا كنت جيت بنتي قالت لي ماما ندير معاك المسكوتشو، كانت عندي هذيك الشوكولا، هيا درت لهم المسكوتشو 3 حبات بيض برك، وتطلع لي ولا غير تطلع لي في ال moule الكبير هذاك المدور كيما راكم تشوفوا خياتي العزاز. 3 بيضات، كاس زيت، كاس سكر، كاس حليب، انا هكذا وتطلع لي ما شاء الله. عندي zeste citron ندير ولا تاع البرتقال، عندي في زوج، عندي تاع تشينا وعندي تاع القارص متوفرين. درت كلش على مرة. انا زعما بنتي الصغيرة راهي دير ايه راهي طيب لكم، استغفر الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. البنات ما تنساوش راني كتبتها لكم، لا تنسوا الصلاة على النبي، لازم تصليوا على النبي في التعليقات. اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. هذه هي، حكمتهم بال bras mixeur normal وراني معاه. وكما قلت لكم يكذب عليك الكاذب تاع سلكيها سلكيها وجوزيها وخلاص، ربي يحاسبنا والله غير ربي يحاسبنا على وليداتنا. استثمري واش راح ديري؟ كيش وليدك كي يواجهك ويقول لك ماما تشفاي هذاك النهار كي درتي لنا هذيك الحاجة شابه تشفاي، قلت لك واش راح يقول لك وليدك؟ يتفكروا غير الحاجة الشابة. انا نحاول يا اختي، يعني الدنيا فانيه صراحة، رايحين نموتوا، ما كاش اللي حتقول نقول لك انا يا لا نحن نعيش 200 سنة يا اختي، راح نموت. اللهم نزرع في وليداتي، وانا قررت وجبت وليدات وربي طعمني كثر خير ربي، يتسمى نتهلا فيهم على الاقل، ندير فيهم الحنانه في قلبهم، على الاقل نعيشهم الدفء العائلي، على الاقل ما نسمحش انه كيما نقولوا نبعث وليدي ولا بنتي وحي شوفي فلانه تمدلي ولا surtout شوفي كاين ناس صح، كاين بعض الفئات صح تضطر انه تسلف ولا حاجة ضرورة القصوى. مانيش نتكلم على ديك الفئة، نتكلم على الفئة مثلا انايا راه عندي 3 حبات بيض في الدار، يا ندير لكم مسكوتشو، خليهم تشوفي هذه 3 حبات تاع البيض تاعي، روحي شوفي طاطاك فلانه قولها قالت لك ماما عطيني 3 حبات بيض. يا ربي انا ندير اللي عندي ومن بعد ساهل، ومن بعد الطلبة تجي ساهله. علاش حتى نبعث وليدي ونهين وليداتي غير باش ونستخسر الحاجة في وليداتي، وشغل زعما هذيك تاع بالسيف نجيبها من برا، ماشي بالسيف، هذيك محبة خاطر. المهم ان شاء الله تكون عجبتكم الهمسه تاع اليوم خياتي. على بالي قلتوا لي تعجبنا المحتوى اللي كتقدميه، وقلتوا لي وحده قالت لي استفدت بزاف حاجات من عندك. نقول لك حبيبتي تسلمي لي. هذه هي، درت مسكوتشو لوليداتي، درت انا وبنتي الصغيرة ووجدتها لهم. كانت هي ما قراتش وخاوتها قراو، c'est pour ça زعما لهنايا رانا نزوخ ورباح ودرنا لكم المسكوتشو للقهوة. هاكم تعرفوا البنات اللي يحبوا يدخلوا في الكوزينة مع يماتهم. واش قلت لكم؟ قل على الاقل هاني مت تتشفى بنتي وتقول كنت مع ماما الله يرحمها نطيب، على الاقل تقول لك كنا عايشين، ماما كانت دايرت لنا جو عائلي، كنا حنانه عندنا. وعلموا ولادكم، قلت لكم في الفيديو السابق، علموا وليداتكم تاع كول وخلي لخوك، واياك ديري الغلطة تاع كول قبل ما يجي خوك. هذه عباك تكسر الخواطر وتربي لك الحقد بين وليداتك، يتربى البغض والحقد والكراهية بين وليدات. هذيك تاع اللي صاب حاجة ياكلها à l'attaque، لا لا عمرك ولا ديريها. وصلت معكم la fin تاع la vidéo. هنا في الاخير هاي وينا سنيبتي تاع القهوة، قلت لكم انا 2:30 نديرها، يجوا دريريات يصيبوها واجدة، ماشي نقول لهم يا جيتوا استناو دوك ندير لكم قهوة، يجوا عيانين تعبانين متوحشين الدار. parce que انا وليداتي قلت لكم شحال من خطاني نعاودها لكم، يروحوا الصباح 7 pile يخرجوا في النقل المدرسي، ما يعاودوش يرجعوا. كاين تاع 5 وكاين اللي يجوا على 3:30. هادي صحاب 3:30 يجوني على 4، وصحاب 5 يجوني 5:30. هذه هي حنوناتي، راني وجدت لهم المسكوتشو تاعي، بعد يقسموا ويديروا شوية شوكولا، وهما شربوا قهوتهم وداروا شوية طاقة من التعب تاع القراية كامل. هذه هي، ان شاء الله عجبتكم الهمسه، وشاركوني نتوما تانيك كيفاش عقليتكم، كل وحده وتقول لي عقليتها. تعيشوا يا خياتي العزاز، ممكن كيما نقول لك نستفادوا bien sûr من بعضنا. سلام.